سلام tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بهذه la recette تاع جنيحات تاع الدجاج بال orange، زعما بالتشينا، mais vraiment يجو بنان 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 بنان، روعه. جربوها ما غاديش تندموا. لاول مرة شوف فيديو تاعي ما تنساوش ديروا j'aime، abonnez-vous، partagez la vidéo maximum، merci. Alors هنايا حكمت الجنيحات تاع الدجاج، نقيتهم bien. الجنيحات تاع الدجاج مقصتهم على زوج، نقصتهم bien، نشفتهم. لازم يكونوا ناشفين باش هكا كي نديرو les épices كاع ما تروناش الحالة، راكم حاسين كذا. Alors درت شوية ملح، درت شوية بابريكا، درت شوية حرور، درت شوية كمون، درت شوية عرق اصفر، درت جوج حبات توم وخلطوا bien. Et زيدو تاني زوج مغارف مايزينا. مايزينا en fait كي نطيبوها غادي تعطينا هذيك الحاجة اللي تكون craquante هكا، تكون تقرمش، فاهمين؟ وزدت مغرفه خل. نتوما انا كان عندي خل التفاح، وانتم ديروا الخل التفاح ولا خل العنب اللي يكون عندكم. وزدت حبه بيض، نتوما على حسب الكمية، الا كانت عندكم كمية بزاف ديروا جوج حبات بيض، انا درت حبه بيض. خلطت bien. المايزينا زيدوها à la fin. خلطوا كلشي مليح. ايا خليتهم نص ساعة على جهة. هنايا حكمت تشينه تاعي قسمتها على زوج، ايا وبديت نحصر فيها. هادو غادي ندير بهم la sauce. درت هنا المقله تاعي تحمى، درت شوية زبدة فوقها، درت جوج حبات توم تاني. لازم ما تخلوش التوم ينحرق لكم، غير من تشوفوا هكا بدا يحمر شوية لازم تزيدوا ال jus هذاك تاع l'orange، parce que لا كون يحرق لكم ما تجيش بنينه. انا هنا la vérité قويت الثوم، درت هنا 5 حبات ثوم parce que نبغي الثوم. La vérité la sauce تجي بالثوم تجي شابه مع l'orange كاع تجي روعه. سيوها وخلوا les commentaires، والله ما غادي تندموا، راني نقول لكم هنا. Voilà خليت الثوم تاعي حمر شوية، ايا زدت ال jus تاعي، ايا وخليها تولي هكا حتى تولي تبدا هكا تعقدي بالعقل. درت شوية ملح، درت شوية حرور، درت شوية كمون، درت شوية les épices. ايا وهنا درت شوية ما، ايا زدت عليه مغرفه تاع مايزينا. ولا كان عندكم الكمية تاع الدجاج بزاف زيدوا زوج مغارف مايزينا وشوية ما، قو شوية ما. ايا خلو حتى تعقد المايزينا، هي الهدف تاعها، هي اللي تخليكم هذيك la sauce شوية تكون un peu عاقده. Voilà ça y est طيبت la sauce تاعي، ندير على جهة. هنا خليت الزيت يحمى مليح، كي يحمى مليح ايا نزيد هذوك الجنيحات تاوعي. انايا الجنيحات طيبتهم deux fois، طيبتهم الاولى المرة الاولى يقد ما صفارو نحيتهم، طيبت زعما الجهة نص الزوج اللي بقى، ومن بعد كي نحيت نص الزوج عاود درت الكمية الاولى اللي طيبتها النهار الاول، درتها deuxième fois حتى ولات vraiment dorée حمراء. هذه زعما الطيابه الاولى تولي كيما هكا، parce que لازم لهم الطياب، لازم الدجاج لازم لهم شوية طياب، ماشي كيما في ال four. هنايا رانا نقلو فيهم، ça veut dire نطيبهم deux fois باش يجو طايبين bien ويجو حمر زعما doré، la couleur dorée. Voilà درت الكمية تاعي الزوجة تاني خليتها قد ما تصفر نحيتها، ودرت الكمية الاولى اللي درتها نهار الاول. زعما طياب الزوج لازم vraiment نخلوها طيب bien حتى تولي تحمر، كي تحمر c'est bon نحوها تولي la couleur dorée هذاك. ايا voilà كي نكملو كاع الطياب تاعنا نحطو هذيك la sauce فوق النار، خلوها قد ما تعاود تسخن شوية، ونحطو هذوك الجنيحات اللي قليناهم، خلطوها bien. Et voilà بالصحة والراحة. ما تنسوش ديروا j'aime، abonnez-vous، à la prochaine.